السلام عليكم. درت سونداج في انستغرام وسولتكم على شنو هو الموضوع اللي تبغوني نهضر عليه، والاغلبيه منكم اختارت ديب ويب. ولكن بلاتي خلينا نوضحوا واحد النقطه عاد نكملوا. الانترنت ككل متقسم ثلاثه ديال الطبقات. الطبقه الاولى اللي كتسمى الويب بسطحي، واللي هي جوجل وفيسبوك وانستغرام وكاع داكشي اللي كنخدموه يوميا، وهادشي كله ما هو الا 4% من الانترنت ككل. والطبقه الثانيه اللي كتسمى الديب ويب، واللي كيستعملوها سياسيين وصحفيين في تبادل وجمع المعلومات فيما بيناتهم بسريه تامه. وفي وسط الديب ويب كنلقاو الطبقة الثالثة اللي كتسمى الدارك نت، واللي هي الموضوع ديالنا اليوم. واللي ما عارفش الأغلبية منكم هو أن كاين طبقة رابعة اللي كتسمى الماريانا، ندوي عليها في الآخر ديال الفيديو. نرجعو دابا للدارك نت وندوي عليه شوية. في وسط الدارك نت غادي تقدر تلقى أي حاجة طاحت لك على بالك، أي حاجة ممنوعة في الويب السطحي أو في الواقع غادي تلقاها متاحة في الدارك نت، بحال مثلا المخدرات. وندوي على أشهر موقع في هذا المجال اللي سميتو طريق الحرير. هاد الموقع كيخدم كوسيط ما بين اللي كيشري المخدرات واللي كيبيعهم، بحال الافيطا مثلا. الموقع بان في 2011 عن طريق واحد الشخص سميتو روس اولبريخت، وكان كياخد 10% من كل تجارة تمت عن طريق الموقع ديالو، وقدر يحقق ثروة اللي القيمة ديالها 200 مليون دولار. في اكتوبر 2013 تم اغلاق الموقع نتاع طريق الحرير من طرف المباحث الفيدرالية الامريكية، وتم اعتقال روس اولبريخت وتحكم عليه بالمؤبد. نسيت ما قلتش لكم بلي راه عملية البيع والشراء في هذا الموقع ديال طريق الحريرة ولا في الديب ويب بصفة عامة ما كتكونش بكارت فيزا ولا باي بال مثلا، كتكون بواحد العملة اللي سميتها البيتكوين. وهاد العملة بحالها بحال الدرهم ولا الدولار، غير عملة وهمية، يعني مكايناش في الواقع. وكيتعاملوا بها هاد الناس في الديب ويب حيتاش صعيب باش تتبعوها ولا تعرف من عند من تعطات ولا من عند من جات. من بعد المخدرات كنلقاو المواقع نتاع الريدروم ولا الغرفة الحمراء. خاص هاد الريدروم كيكون واحد اللايف اللي كيكون فيه تعذيب ديال شي طفل ولا مرا ولا راجل، واغلبيه كيكونوا خاطفينها. باش تفرج في هاد اللايف ضروري ما خصك تخلص، وهنايا انت كتختار واش غادي تخلص بلاصه في اي بي ولا بلاصه عاديه. الناس العاديين غير كيتفرجوا وصافي، اما الناس اللي في اي بي فهما كيختاروا الوسيله اللي غيتعذب بها داك الشخص. هاد المواقع من هاد النوع صعيب انك تلقاهم، وحتى لو لقيتيهم كيكون الثمن طالع نتاع باش تدخل تفرج في اللايف. في الدارك نت غادي تلقى مواقع نتاع بيع الاسلحه وبيع الاعضاء البشريه، حتى نتاع القتلة المأجورين، او الا بغيتي تتعلم الهاك تا هو غادي تلقاه. ولكن هادشي كيف والو قدام هادشي اللي غتسمعو دابا. في الدارك نت غادي نلقاو واحد المواقع اللي متخصصين في بيع فيديوهات نتاع اغتصاب الاطفال. ومن اشهر الجرائم في هذا المجال كانت على يد جيرارد سكالي اللي العمر ديالو 52 عام، اللي كان عنده واحد الموقع في الديب ويب كيخدم بنظام خلص باش تفرج، وكان كيحط في هذا الموقع فيديوهات ديال التعذيب واغتصاب الاطفال. في 2015 غادي يكتشفوا المحققين البقايا نتاع واحد المراهقه فلبينيه اللي في العمر ديالها 17 سنه مدفونه تحت الدار ديالو، وغادي يلقاو عليها القبض. هادشي كله اللي قلنا كاين في الطبقه الثالثه من الويب اللي هي الدارك نت. ولكن اللي ما عارفينش بزاف منكم هو ان كاين طبقه رابعه اللي كتسمى الماريانا، وهاد التسمية جات نسبة لأعمق نقطة كاينة في المحيط اللي كتسمى خندق الماريانا. ولكن مازال ما كاين حتى شي حاجة اللي كتثبت بلي أن هاد الطبقة كاينة 100%. على حسب ما كيقولوا الناس أن هاد الطبقة من الويب فيها جميع أسرار الحكومات ومخططات المستقبلية، وكاين كاع اللي مشاو بعيد وقالوا بلي راه كيتواصلوا مع كائنات فضائية من خلال هاد الطبقة. هادشي كله اللي قلنا كيبقى غير توقعات ومكاينش شي حاجة اللي كتثبتو 100% حتى الآن. الفيديو كيسالي هنايا، إلا كان كيعجبك هاد النوع من الفيديوهات. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.